قصتنا بتبدأ في عام 2013 مع زعيم العصابة الشهير سونغ تاي بيونغ، وده يبقى ليه ابن اسمه سو جيوان ومساعده اسمه جيانغ هي، واللي بيكون عاوز ياخد العصابة من بعده أصلا، وبيروح يتقابل مع عصابة البولدوج، وده في مواجهة عصابة القط. ومن هنا بدأ سو جيوان إنه يقود العصابة ويتغلب على العصابة ورا التانية، وبقى أقوى عصابة موجودة. بس بعد فترة اتخلص من عصابته دي وبقى بيعيش في عزلة، ومرة واحدة اختفى خالص ومحدش عارف مكانه. فبنيجي الوقت الحاضر في عام 2023 مع جيوان اللي بيكون بيمارس الطقوس وبيصلي معاهم. فنروح لعصابة الغزلان اللي بتحضر وبيفتحوا المخزن ده اللي زي المجزرة، ومش طايقين الراحة خالص فيه، وبيفضلوا يتكلموا يلوموا طايق صاحبهم مسؤول عن المكان. بس هنا جيونغ بيطلع وبيشوف فونه وبيقرر يرن على جيوان اللي فونه بيرن وهو بيصلي، وبيخلي الكل مستغرب اصلا، وبيعرفوا باللي يعمله علشان يتخلص من الراحة دي، خصوصا انهم شكلوا عصابة من غيره. وبيقرر يقوم على طول، بس بيجيله شد وبيفضل يتألم من رجله، ومش عارف هم بيفضلوا قاعدين كده ازاي، وبيمشي على طول. فبنروح مع البنت دي اللي بتكون بتجري ولابسه ملابس شرطه في المكان، واللي بيكون اسمها جيون هي، وتفضل تتكلم وبتوصل لصاحبتها ميهو، وبتكون مستغربه عشان مفكره ان حصل لها حاجه مش في مجرد نادي، وبتقرر تمشي عشان تغير ملابسها. فبتطلع بتلاقي انها عرفت تدخل عن طريق الرشوه، وبتكون عايزه تغير ملابس الشرطه بتاعتها دي بدل ما حد يصورها وهي بترفض كده. ففي الموقع ده بيكون سو جيهوان وبيتابع الكل علشان عاوز يوصل لطايق اللي ما كانش في المستودع، واكيد في اي موقع بتعاطى مخدرات. فبنروح لجيون اللي بتكون ماشيه وفجاه بتخبط في الشخص ده وبتكون هتتقلب، بس ان جيون بيجي وبينقذها على طول، وبتكون مذهوله منه، وبيشوف ان معاها حاجات كتيره بتقع منها وبتلمها وبتاخدها وبتشكره وبتمشي على طول. فهنا لجان غبيل بيشوف ان جيون هنا وبيخاف كتير علشان من العصابه المعاديه، فبيروح له مستغرب انه ليه يجي هنا اصلا علشان مش مسموح لي بالتواجد هنا. فبيعرفوا ان بيدور على طايق اللي معاهم، بس بيل بينكر يعمل ده وبياخد المشروب اللي ضاف لحاجه وبيكون شافه اصلا. ولما بينكر بيروح يتخانق معاه على طول وبيفضل يضرب في الموظف بتاعه، بس جيوان بيوقفه على طول والكل بيستغرب. واللي بتشوف ده يا جيون وبتلاقي ان الراجل اللي انقذها وبتكون مستغربه كتير هي وصاحبتها اللي عايزه انها تخرج من هنا، وبتاخدها بس يوم بترفض، والزي بتاعها بيبان في انها شرطيه، ومهما تنكر مش بيصدقوها وعاوزينها تتصرف. وبالفعل بتروح عند جيوان وبتروح عشان تمسك جيوان وبتقول اي حاجه خاصه بالشرطه، وبتكون مرتبكه وخايفه جدا، وبيفضل يعرفها ان مالهاش الحق في تقييده خالص، وده بدون مذكره حتى. وبتكون مرتبكه وهو بيلاحظ ده، وبيكون مش معاه ولا هويتها ولا حتى اشاره خاصه بالشرطه، وبيلاحظ في انها مش شرطيه حقيقيه حتى، وعاوز يعرف ايه اللي حصل. وعلشان صاحبتها تخرجها بتعمل انها مصابه وبتجري بيها لبره على طول، وشايفه في انها تكون سبب موتها، واللي اتصرفت كده علشان بتكره اللي حصل مع جيوان، واللي بالفعل الشرطه بتروح وبتاخده، وبيكون عاوزهم يراجع الكاميرات قبل ما ياخدوه، وبيتصدموا ان الكلبش ده مجرد لعبه، وده بيضايقه جدا، وبيخلي جو تجري قبل ما يشوفها ويعجنها ببعضها اصلا، وعاوز يعرف هي مين. والحقيقه ان جو بتكون عندها قناه على اليوتيوب وبتقدم محتوى خاص بالاطفال للمتعه، وبتقلد شخصيات كتيره، وبتكون معروفه كتير في كوريا بتقليدها للشخصيات المختلفه. فبتروح لمديرها التنفيذي واللي اسمه ماي، واللي بيكون عايزها كانت تروج للالعاب بتاعته دي، خصوصا ان الناس تعمل ده عشان ده مجد في التمثيل قوي، وبتكون شايفه ان الالعاب دي غاليه جدا على اي طفل او حتى على اي عيله، وبتكون حاطه كل الناس في بالها، فبيزعق فيها علشان لازم تعمل اللي هو قال لها عليه، وبيفضل متضايق جدا وشايف ان اكيد الفيديو ده يحقق نجاح كبير، بس بينكر خصوصا انها مش زي ميني، ولو ما عملتش اللي بيقول عليه فمش هيجدد عقدها وينهيها على طول، وبيزعق فيها وبيتاثر وبيمشيها على طول. فبنروح لجيوان اللي بيوصل لمجموعته والكل بيرحب بيه، وبيكونوا مقدمين ليه قالب جبنه كبيره احتفالا انه ما دخلش قسم الشرطه من زمان، وبيبدا انهم يصلوا عشان ياكلوا الطعام ده، وجونغ بيقول حاجات غريبه ومش بيعرف يصلي اصلا، وبينسى وبيفتكروا بقى على طول. فبيروح يتكلم على ان مين اللي بلغ الشرطه عنه، ولا يكون جيل مساعد ينغيه، وبيفكروا في صفقه المخدرات اللي جت واللي كانت على هيئه العاب مختلفه واللي كانت مع جو اساسا، وبيعرف انها شغاله تبعهم، بس في الحقيقه بتكون غلبانه اصلا وبتشتغل بدوام جزئي ومش لاقيه تاكل. فبتتكلم مع صاحبتها ميهو وعاوزه انها تقابلها، وبتقرر في انها تقفل معاها لما بتشوف حاجه بتعجبها، وبالفعل بتروح لمحل فطاير هيونو واللي بتفكرها بصورها من زمان وقت ما كانت بتيجي لهنا، وفجاه بيطلع منها جيوان واللي بتفتكر ان ده الشخص اللي كان في المقهى ومش عارفه تعمل ايه، وبتقرر انها تهرب على طول قبل ما حد يشوفها، ومش عارفه وهنا ليه اصلا. فبيكون شافها وعايزه تخرج اصلا، بس بيكون مش قصده عليها وبيكون قصده على الطفل ده، وبيعرفه ان بلاش يسرق اي حاجه مش تبعه، وبتفكر في انه بتغلب على الاطفال، وبتقرر تخفي نفسها وتروح تضربه بالدميه دي،
وبيعرفوا ان اللي عمل كده الدميه اللي بتجري هناك دي، واللي بتكون مبسوطه باللي عملته وشايف انه فظيع عشان بياخد المال من الاطفال كده عادي. فجوان بيروح بياكل وبيتكلم مع صاحبه الزلابيه هينو وعاوزه تقفل الباب عشان حراميه، بس بيكون ده مش فارق لها اصلا عشان مفيش اي حاجه تتسرق، وشايف انها لازم تخلي بالها اكتر، وبيفضل ياكل عندها علشان هو كان متعود يعمل ده من زمان. وبيسأل عن حالها خصوصا ان الوضع حاليا مش كويس، وشايفه انه في وجوده كان احسن للمكان، وشايفه انه مستعد للزواج دلوقتي، وبتعرض عليه انه يخرج في ميعاد متدبر علشان الوقت بيجري، وبتقترح عليه واحده مطلقه ومش عندها اولاد، وبتلاحظ انه اتغير لما سمع السيره وعاوزاه يعيش كانه حفيدها حاليا، بس بيخلص وبيقرر يمشي من غير ما يدفع حتى، والحان بيكون دافع عليها المال كتير اصلا، وبيكون بيعمل ده بقطره. فبنروح لجو اللي بتكون لابسه ازازه السوجو دي وبتعمل لها اعلان، بس انا بيجي لها السكران ده وعاوز انه يحضنها وبيفضل يضايقها وراها على طول، بس انا جوان بيجي لها وبيفضل يضايق فيها ويلمسها، ولما بتشوف جوان بتتصدم وبيشيلوا القناع بتاعها وبيشوفوا بعض هما الاثنين، وبيفضلوا مصدومين كتير. واول ما بيعرف ان دي البنت اللي كانت السبب في ان الشرطه تجيله بتهرب منه، وعلشان كده بيروح يجري وراها على طول، وهي بتفضل تهرب منه وهو بيجري وراها ومش سايبها لغايه ما وهي بتجري بتخبط فيه وبتقع وبتتفزع ومش بتعرف تقف بالدميه اللي لابساها دي اصلا. فبيقومها بيحط الكلبشات في ايدها وعاوز يعرف هي عدو في عصابه القط ولا لا، وبيكون عايز يعرف ايه اللي حصل وايه الحاجات اللي كانت معاها دي في المقهى، وان ده مخدر اصلا، وده بيصدمها بتقول ان دي وجبات اطفال، وبتروح عشان تمشي بس بيوقفها وعاوزها تجاوبه، وعلشان تتخلص منه بتقرر انها تاخده وتوري له اللي شافه، بس اما بتروح صاحبه العمل بتطردها علشان هي بوظت الدنيا بما انها موظفه بعمل جزئي، وبتطردها قدام جيهوان اللي بتكون مش طايقاه خالص، وبتطلع الحلوه دي وبتاكلها كلها قدامه، وعلشان هو مفكر انها مخدرات بيقرر انه يساعدها انها ترجعها من تاني، وده اللي بيحصل وبيخليها تشرق اصلا، وبيفضل يضرب فيها عشان يساعدها بدل ما تتخنق، ولما بيكون هيجيب لها ميه بتطيرها ببقه على طول وهو بيبلعها، وده بيصدمه جدا. فبنروح لعصابه القط مع يانغ ومساعده جانغبيل، واللي بيكون مبسوط بسبب اللي حصل مع جيوان وكان عاوز يشوفه، وبيتعرض للاهانه بنفسه وبيدعي عشان يتخلصوا من لقطات الكاميرا، وده بيضايق يانغ جدا، وبيكون فعلا عصابه القط، وبيفضل مبسوط في جيوان علشان هو كان متغلب على طول وعاوزه يرجع تاني للمنافسه معاه عشان هو اختفى من زمان، وناوي يكشف عن المخدرات اللي معاه واللي زي اللي كانت مع جيون فعلا. فبنروح لجيوان اللي بيروح يطمن على نفسه، وهي بتاكد له ان دي مش مخدرات، واتصرفت كانها شرطيه علشان عملها مش اكتر، وبيستغرب منها كتير وبتقول انه مش هيعرف يضربها علشان دي منطقتها، فلو عمل حاجه يتكسر، وعلشان كده بيحذرها انها ما تقربش منه، ولو شافته تبعد عنه 50 متر على الاقل، ولما بتعاند معاه بيزعق فيها على طول وبيخليها تهرب. فبتروح تحكي لميهو اللي تستغرب انه كان مفكر انه وجبات الاطفال مخدرات، وبتروح تفكرها بمطعم لفطاير هينو اللي بتكون اتورطت وكانت مفكره ان ده شخص، بس بتلاقي في انه مطعم، ولما بتشوف اسم ينو بتتصدم عشان كل ما تشوف اسم ينو كانت بتفتكر كل اللي حصل، وكانت بتدخل في مشاكل مختلفه وعايزه تعرف توصل لصاحبها اللي من زمان علشان مر عليه 23 سنه من اخر مره قابلته فيها، وعايزه تقابله من جديد اصلا. فبنروح لمكان النيابه العامه مع شاب الوسيم ده وهو ماشي، واللي بيكون اسمه جانغ ينو، وده يبقى مدعي عام، وده اللي جو بتدور عليه اصلا. فينو بيروح يحقق مع الزعيم السابق للعصابه، واللي بيكون بيبين انه متدين بس بيكون تمثيل، وينو بيواجب كل اعماله وبيوريه من كتابه تحذير كل الاعمال الوحشه اللي عملها، وشايف ان الناس مش بتتغير وخصوصا المجرمين. فبنروح لجيوان اللي بيبان في الاعلانات دي وبيحذر الناس من كل اللي بيحصل وعن المنتجات اللي بيقدمها، واللي بنعرف انه مدير تنفيذي لشركه الغزلان العطشانه. فبيروح يجتمعوا وفي ناس معارضه تعيين طايق اصلا، بس بيواجههم في انهم كانوا مجرمين برضه. فهيوم بيفكر في كلام المتهم ان من وقت ما جيوان عمل شركه بقى بيجيب لكل زمايله، وهيوم بيفكر فيه. فبنروح لعمل جو وبيشوف الرحله اللي هيعملوها، في حين ان جيوان عاوز يعرف مكان طايق وبيعرضوا عليه المنتج الجديد، وبيبدا كل فريق يتكلم عن تطويره وناويين يتحققوا منه عن طريق المهرجان ده ويدوقوا الناس فيه. وبالفعل بيروحوا وبتكون جو هناك وبتعرض منتج الحليب بتاعها، فهنا بيكون كواك وجونغ بيبيعوا المنتج، بس الناس بترفض وخايفين منهم علشان كانوا محبوسين، في حين ان جيوان ويونغ بيستنيهم، وفي بنات بيعجبوا بيونغ جدا عشان هو وسيم. فهنا بيحصل خناقه وجو بتقرر توقفهم بسبب الاطفال وبتاثر عليهم، وجيوان بيتغلب على صاحب المتجر ده وبيمشي. فجيوان بيروح يلوم في زمايله على اللي عملوه وخصوصا جونغ وكواك ومش عاوزين اي خناق خالص، وبيقرر يمشي، بس بيتقابل مع جو اللي بتعرض منتجات الاطفال وبيتصدم كتير منها علشان بتكون مبسوطه جدا وشاطره في التسويق وبيتخيل كل حاجه وشكلها يحبها ولا ايه. فبيعدي الوقت وبتروح الحمام، في حين ان سو جيوان بيكون هناك اصلا وبيفتكر جو بس بيفوق نفسه، واول ما بتكون جو راح تنظف المكان
بتخبط جيوان من غير قصد، ولما زمايله بييجوا بيقوم على طول، بس بيكون هيتقلب، ولما بتكون ماسكاه وبتساعده بتفتكر كلامه وبتخاف وبتسيبه، ومن هنا بيقع وبيغمى عليه على طول، وبتتصدم هي وزمايله جدا، والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.